الحاجة خاصكم تعرفوها الاخوان والاخوات، مشكل الخلاف بيني وبين انتصار راه حتى العائلة ديالي ما كنعاودش لهم اشنو الخلاف بيناتنا. العائلة ديالي براسهم تيقول لك اشنو واقع، داكشي بيني وبينها. دابا المشكل اللي تيوقع هو اننا حنا ما مولفينش ان جوج كيتفرقوا تتبقى علاقتهم مزيانه وما كيتفرقوش على الصداع والمشاكل والمحاكم وتخرج نشوهك انت وانت تشوهني ونخرج العيوب ديالك وانت تخرج العيوب ديالي. الناس من ولاو كيشوفوا مثلا جوج مفارقين ورغم ذلك باقي بيناتهم الاحترام، باقي بيناتهم التقدير، تيقدروا بعضياتهم، تيكونوا هم اصدقاء مزيانين رغم اننا ما تفاهمناش يعني كازواج، ولكن ما كيعنيش اننا نساو العشرة اللي دازت بيناتنا والوليدات اللي بيناتنا. انا كيضرني خاطري صراحه، كيضرني خاطري ملي كنشوف شي قناة ولا شي انسان ولا اي واحد كيبغي يكون النوع ديالو تيخرج واحد الحاجة على انتصار اللي هي ما فيهاش، فهمتيني؟ لان قد ما كتبقى هذيك راه ام ديال الاولاد ديالي. يعني تخيلوا معايا دابا انا ولادي يقراو شي حاجة ما مزياناش على امهم ولا يسمعوا لها شي حاجة ما مزياناش، بطبيعة الحال الدراري ديالي غادي يتضرروا، ولا تضرروا الدراري ديالي غادي نتضرر حتى انا، وانا اصلا غادي نتضرر من الاول لان عارف داكشي ماشي بصح، ماشي بصح. ان انتصار كانت كتحبسني على العائلة ديالي، ما كتخلينيش مثلا المهم ندير الواجبات ديالي العائلية، ولا انتصار كانت مثلا هي كتقول لي كتجرني لجهتها وداك التخربيق وداكشي كله ما منو حتى شي حاجة. انتصار ما عمرها ما تدخلت ليا لا في العائلة ديالي ولا فعلت ولا تركت ولا شريت هادي ولا جبتهم، ولا عمرها ما تدخلت ليا في داكشي. راه كنقولها لكم من هنايا، خذوها من عندي المعلومات. كما واحد الحاجة سميتها اليابانيين تيقول لك 原始原物، يعني ملي تبغي تاخذ شي حاجة شي معلومة خذها من المصدر ديالها. اما واحد كيهضر هذه مولات هذه داك التخربيق داكشي، هذوك ما عندهم ما يدار، خليهم كيسترزقوا الله بهذوك شوية الفيديوهات، يلقاو واحد الموضوع فيه شوية الاقبال وراه كيسترزقوا الله، خليهم يقولوا اللي بغاو. ولكن انا تنقول لكم الانسان اللي عاشر انتصار هذه اكثر من 12 سنة، 原始原物، يعني ملي تبغي تاخذ شي حاجة شي معلومة خذها من المصدر ديالها. اما واحد كيهضر هذه مولات هذه داك التخربيق داكشي، هذوك ما عندهم ما يدار، خليهم كيسترزقوا الله بهذوك شوية الفيديوهات، يلقاو واحد الموضوع فيه شوية الاقبال وراه كيسترزقوا الله، خليهم يقولوا اللي بغاو. ولكن انا تنقول لكم الانسان اللي عاشر انتصار هذه اكثر من 12 سنة، انتصار انسانه محترمه، ما فيهاش الغش، ما فيهاش تحرميات، ما طماعش، خذ من عندي بزاف les qualités فيها بزاف، ومن داكشي كلشي اللي كتقراو راه ماشي صحيح، والله سيدي ماشي صحيح. يعني انسانه محترمه، شفت منها غير هي وقعوا بيناتنا واحد المشاكل اللي انا وياها شخصيا اللي عندي علاقة بها بيني وبينها، حاولنا نحلوهم من شهر 5 وحنا كنحاولوا نقادوا دوك المشاكل، ما بغاوش يتحلوا، ديما كنطيحوا في واحد l'impasse. كنحاول مثلا انا négocier من جهتي وهي ت négocier من جهتها، كنعاودوا نطيحوا في واحد l'impasse. داكشي باش قررنا بان ربما حنا كزوج وزوجه يعني difficile باش نبقاو مع بعضياتنا، لان هادشي غادي ياثر علينا حنا وغادي ياثر على الاولاد ديالنا ملي يشوفونا مثلا واحد الجو ماشي جو اللي هو مزيان. ولكن ما كيعنيش هادشي، ما كيعنيش اننا مضاربين ولا مخاصمين ولا عائلتنا مقاتلين ولا هادي. ودابا انا وليت كنخاف نقول شي حاجة من les vidéos، نقدر مثلا تخرج من غير شي كلمة كيجوني التعاليق تيقولوا لي بدي المعاني وراك كضرب المعاني وانت هادي، داكشي راه ما كاين منه والو. انا والله العظيم داكشي يعني كاين فيديوهات كنديرهم تلقائيا، يعني كاين داكشي اللي كنقولوا ما كنضرب معاني، ما كنعرف نضرب معاني، ما عندي غرض نضرب معاني. وكتهمني السمعة ديال انتصار انها تبقى مزيانه، لان فعلا انسانه مزيانه، انسانه محترمه، انسان اللي خاصكم vraiment. انا كنت كنفرح ملي كنشوف الناس تيكتبوا لها في les commentaires وتيدعموها، انت امراة قوية. فعلا هي امراة قوية وامراة مستقلة، يعني كتبغي تكون مستقلة براسها وقويه ما شاء الله، وعندها بزاف ديال les qualités اللي هما زوينين. لان vraiment محتاجه الدعم ديالكم، محتاجه الدعاء ديالكم، surtout في الخدمة ديالها في الشيء تاع السوشيال ميديا. انا السوشيال ميديا انا راه غير كنديروها باش نضحك ونشط مع راسي واحد شوية وصافي، يعني راه ماشي هي خدمتي، عندي خدمة اخرى وعندي حوايج اخرين كنديرهم في حياتي. هادشي راه غير كنديرو هكا المهم كنضحك فيه شوية وكنروج فيديو واحد في السيمانة max، يعني ما عندي غرض سوا طلع سوا ما طلعش، ما عندي فيه غرض. ولكن هي ديك هي الخدمة ديالها، داك هو حياتها. وهاد القناة هادي عندها بحال شي bébé صغير، راه متشبته بها بواحد الطريقة ما تخيلوش، بحال شي bébé صغير كان صغير وبقيتي كتكبر فيه، وهذا كتكبر الحمد لله تكبر ولات معروفة، والقناة ديالها ما شاء الله 1.5 مليون، راه ماشي سهلة، شي حاجة اللي كنفتخر بها، يعني تبارك الله عليها، الله يكمل عليها بخير، ونطلب الله سبحانه وتعالى يجيب لها غير الناس المزيانين قدامها ان شاء الله، وتعيش في الخير. وكنفرح ملي كيف قلت لكم ملي كنشوف الناس كيدعيو معاها بالخير، لان vraiment كتستاهل الخير. يعني العائلة ديالهم الحمد لله تنعرفهم، الاخ ديالهم باقي الصديق ديالي. وهي غادي تبقى ديما en contact، تبقى صديقه مزيانه، وغتبقى مجمعين جوج الولاد، غنبقاو نهضروا ديما مع بعضياتنا بطبيعة الحال. وعلاش لا، مثلا مرة مرة نمشيو نتلاقاو ان شاء الله كعائله، باش الدراري يحسوا بداك الدفء العائلي في les anniversaires، مثلا مرة عشيوه هكا هكا ensemble، باش تبقى ديما هذاك الدراري يحسوا بداك الدفء ديال العائله. واحد الغلط اللي كيطيحوا فيه الناس بزاف، ان المراة والراجل ملي تيتفرقوا، تتنوض المراة كتحرض الدراري على الراجل، والراجل تيحرض ولادو على المراه، والدراري هما كينوضوا معقدين لان واحد الجو toxique، وكتقول لهم باكم ما دارش لكم وامكم ما دارتش لكم وهذا، وكاين المشاكل. لا، حنا اتفقنا على اننا عمرنا ما نجبدوا شي حاجة سلبية على زعما عليا انا ولا على هي للدراري. دي خاص نقول للدراري امكم هذيك خاصكم تحترموها، ما تقولوش لها شي حاجة اللي ماشي هي هذه.